نتزوج بيك ونجيب لك كبش، مع الاخر تقولي لي ما نقيش دواره، ما نشوطش بوزلوف، ما نعيف الماكلة هادي. ومن بعد كي تروح لدارهم تلقاها تحكم الشحم هكذا تاكلوا. اقسم صلي على النبي اختي، عاودي لي السؤال دوك نعطيه لك سؤال جواب في بلاصتو. شوفي اختي العزيزه، نساء تاع دوك، نساء تاع دوك اللي راهم يقولوا حنا نساء، نساء تاع بكري اختي العزيزه. المراة دوك في دارها ما تقيم روحها كيفاش تقيم راجلها. دوك المراة غير تزيد تجي عندها ولد تسمح في راجلها اختي العزيزه، راجلها يولي ما existeش. وكيفاش نجيب لها الكبش؟ ما نجيب لهاش الكبش، انا نعشي لها شي جناحتين هاكي طيبيهم، جعتين ديك تاكلي شي بيتزا. يا اخي نهضروا الحقيقة اختي العزيزه، نهضروا واش كاين. انا باش نقول لك نشري لها كبش ب 10 ملايين وتقول لي ديهولي لل abattoir، نديها هي لل abattoir، هي نديها لل abattoir، يعاودوا لها التربيه، يعاودوا لها التربية باش تولي امراة جزائرية اختي العزيزه. خاطش نساء في بلادنا عندنا نساء، عندنا نساء بصح والله غير نصهم كاع والله ما بنات اختي، لا ب1000 فرنك ما تشريهمش اختي، ب1000 فرنك، ب1000 فرنك.